عليكم؟ كدايرين مع الصحه لاباس؟ كي جاتكم القناه ديالي؟ واش عجبتكم ولا لا؟ انا غندير لكم اليوم الحامض مرقد بلدي. ها هو الحامض مرقد بلدي، ها واحد موجود دابا الحامض. وغنديروا شويه زيت العود، وغنديروا شويه زيت اليسور. اللي ما بغاش يدير زيت العود ولا سميتو يدير شويه اليسور اللي بغا. شويه الملحه، هذه الملحه ها هي غنديروا حتى هي الملحه. وغندير شويه قزبر، داك شويه البزار الكحل، شويه قزبر وشويه البزار الابيض. وغنديروا شويه الثومه، شويه ورقه سيدنا موسى. ولا عندكم هذوك الفلفلات ديال الحارين تا هما ديروهم. ولا ما بغيتوش كاع ما ديروش هادشي، ديروها الملحه وكبوا شويه الزيت اللي بغيتو، زيت العود ولا زيت اليسور اللي بغيتو اللي عجبكم. دابا بسم الله غادي ناخذ الحامض، ها هو ديروا ليه بحال هكايا. بسم الله، كنقسمو على 4، كنقسمو على 4. نديرو فيه الملح الوسط صافي. نستفو بالقرعه ديالنا الحامض. دابا غندير شويه قزبر وشويه البزار، شويه قزبر الابيض. اللوحه ديال راس الثومه غادي غسلتهم مزيان، غسلوهم مزيان اللوح وانا بجلوفهم، غنحيد لهم كاع الجلفه. هما نكمل دابا قرعتي، نكمل هذه ندكها بحال هكايا. ما ديروا فيه لا ما لا والو، بلا الماء. هو غادي يطلق الماء، ولكن نوصيكم عليه خليوه بحال هكا الحامض بالزيت. جيبوا الحامض بالزيت وديروا ملي غتخوى القرعه من الغدا، واحد الغدا من الغدا ان شاء الله يومين كاع غادي يهبط هذاك الحامض، غادي يهبط. غتزيدوا الحامض حتى فوق منه باش القرعه تبقى ديما معامره، وغتعمر لكم بهذاك الماء ديال الحامض. راه فيه الماء تبارك الله، هانت الشيء راه موجود فيه الماء وجديد تبارك الله. هانت القرعه انا غادي نوريكم كي غندير. هانت هو كيطلق الماء ديالو. انا كملت عمرتها ياك. انا عندي فيها نسدو الثومه، فلفله حاره ما عنديش، غتجيب الرقه ما لقيتهاش زوينه صافي. غنزيدو الملحه هنايا، عرفتي الملحه، ديروا الملحه شي راه كيبقى العام كله معسل مزينات وما تشبعوش منه. هانتي ولكن هاد القرعه انا عمرتها دابا، ولكن واحد منا الغدا ان شاء الله راه غادي يهبط ولا يومين غيهبط. غتزيدوا ثاني الحامض، انا جبت الحامض بكثره، غنخلي منه غنزيدو غدا ثاني ولا بعد غدا، حيت القرعه محديه كدير كتورق وهي كتهبط، وداك الحامض كيهبط وكيطلق الماء ديالو. وغتبقاو تدكوا وتزيدوا، ما تخافوش تبقاو تدكوا وتزيدوا تعمروا القرعه ديالكم صافي. درت فيها شويه اللي قلت لكم، شويه البزار وهادشي القزبر. اللي ما بغاش يدير هادشي ما يديروش. انا هاد الفكره ديالي انا كنديرها ديما، هذه هي فكرتي. انا كندير فيه زيت العود. بسم الله، انا كندير فيه شويه زيت العود، ولكن راه كيجي ما نقولش لك عليه. غندير زيت العود وندير انا زيت العود وزيت اليسير بجوج باش يدخل الزيت. انا هذه الطريقه ديالي ديال الحامض، ديما كنديرها، هي طريقتي ديال طرقه الحامض وكتصدق مزيانه ما نقولش لكم عليها كيش. هذه ديروها وتفكروني، هذه هي اللي ما يغمل ما حتى حاجه. انا سديتها ياك، ها هك ديروا ليها هك، تبقاو تقلبوها، ديروا الدور تبقاو تقلبوها في كوزينه، حطوها حداك وبقاو تقلبوا فيها. ولكن ملي يهبط الحامض زيدوا الحامض باش ما تغمل ما والو، وزيدوا عليها الملحه من الفوق. شتي ها انا كي درت ليها، شتي كي درت ليها، شتي انا الملحه خليتها فوق منها. ولكن غدا في البط غنزيد الحامض تاعي، هاد الحامض كيهول صافي. باش دابا انا درت لكم الوصفات، وخاصكم تشجعوني باش نولي ندير لكم وصفات جداد ونزيدكم نعطيكم الجديد ثاني. وشجعوني واشتركوا في القناه ديالي وباش نعطيكم الجديد وصافي. والسلام عليكم، شكرا.